من أكثر الأسئلة التي تطرح حول واقعة الطرف: إذا كان الإمام الحسين عليه السلام يعلم بخطورة الطريق، فلماذا اصطحب النساء والأطفال؟ أليس من الأفضل أن يتركهم في المدينة أو مكة؟ وهل كان هذا القرار عاطفي أم أنه كان جزءاً من أهداف النهضة؟ في هذا الفيديو سنناقش أبرز الإجابات التي ذكرها العلماء لنقف على الحكمة البالغة التي ارتبطت بوجود النساء والأطفال في هذه الملحمة الخالدة. تشير الروايات إلى أن الإمام الحسين عليه السلام كان على علم بأن رحلته محفوفة بالخطر، وأنه كان يكرر بأن طريقه ينتهي بالشهادة، وكان يدرك تمام الإدراك ما ينتظره من مواجهة مع النظام الأموي. إذن السؤال: إذا كان الإمام الحسين يعلم بكل ذلك، فلماذا لم يترك عائلته في مكان آمن؟ هناك من يقول أن الإمام الحسين كان ينوي التوجه إلى الكوفة والإقامة فيها إذا استجاب الناس لدعوته، فكان من الأفضل أن يصطحب العائلة معه للاستقرار هناك. لكن هذا الرأي لا يفسر جميع الأحداث، خاصة إذا أخذنا الروايات التي تشير إلى علم الإمام بمصيره المحتوم منذ بداية. فكيف يذهب إلى مكان يعلم بأنه سيقتل فيه ويصطحب معه العيال والأطفال؟ الرأي الثاني أن اصطحاب الإمام للنساء والأطفال كان جزءاً أساسياً من أهداف النهضة، لأن الرسالة لم تنتهي باستشهاد الإمام الحسين فقط، بل بقت مستمرة من خلال من بقوا بعد الواقعة. أن اصطحاب الإمام الحسين للنساء والأطفال فوت على النظام الأموي فرصة طمس أحداث النهضة، فلو ذهب فقط الرجال وقتلوا لانحصر طريق المعرفة بمصدر واحد وهو الجهاز الأموي، وسيعملون الأمويون على اختلاق الأخبار بما يناسب مصالحهم، ويطمسون كل خبر يفضح مشروعهم. إن هذا الدور العظيم الذي قامت به النساء في كربلاء بعد أن أخذن سبايا إلى الكوفة وإلى الشام وفي كل مكان أخذن أو مرن به وهن سبايا، كان يجاهرن الناس بأنهن بنات رسول الله وحريمه، وهذا النظام يعاملهن معاملة العبيد ويسومهن أسوأ علم الناس أن هذا النظام الأموي لا دين له، وهو نظام بعيد عن الإسلام، وأن الإمام الحسين قد خرج دفاعا عن الدين وليس كما يتوهم الناس، وأوهمهم النظام الأموي بأن الإمام الحسين خرج ضد الدين وخرج ضد خليفة المسلمين. وهنا تتجلى فائدة عيال الإمام في التشهير وفضح هذا النظام الأموي. هناك علماء يقولون أن من المحتمل أن يكون الإمام الحسين قد اصطحب النساء والأطفال لأنه يخاف أن يأسر النظام الأموي النساء، ويحاول بذلك الضغط عليه ومساومته بهن، فلا يستطيع الإمام أن يذهب إلى الكوفة ونساءه في أيدي النظام الأموي، فيضطر الإمام إلى الرجوع لإنقاذ العائلة. وهنا يقع خلاف ما خطط له الإمام وتضيع أهداف النهضة المباركة. وقد مارس الأمويون هذه الورقة اللي هي ورقة مساومة الشخص بنسائه وعياله مع الصحابي عمرو بن الحمق الخزاعي، فأسروا زوجته
ليضطروه إلى الاستسلام. فلو لم ينتبه الإمام الحسين لهذه اللعبة من النظام الأموي لمارس النظام ورقته الخبيثة مع الإمام الحسين. قد يظن البعض أن الأسر كان نصرا للأمويين وهزيمة للحسين عليه السلام، لكن الأحداث تظهر عكس ذلك. فالسلطة الأموية أرادت تحويل الأسر إلى وسيلة للنصر والتفاخر والتخويف حتى لا يتجرأ أحد على محاربتهم، لكن الأسر تحول إلى وسيلة لكشف الحقيقة وإيقاظ الضمائر. عندما وصل ركب السبايا إلى الشام، أمر يزيد بأن تدخل إليه السبايا ويتشمت بما جرى عليهم ويتفاخر بذلك أمام أهل الشام، لكن انقلب السحر على الساحر. قد انبرى الإمام زين العابدين عليه السلام والسيدة زينب عليه السلام وخطبوا خطبهم في مجلسه أمام الملأ وفضحوه. وقد استيقظ الناس واستشعروا الإثم والندم لأنهم لم ينصروا من خرج ليستنقذهم من بطش هذه الطغمة الفاسدة. وإن من الشواهد أنه لما أدخل الرأس الشريف على مجلس يزيد أخذ ينكت ثغره وينشد أبياتا: ليت أشياخي ببدر شهدوا جزع الخزرج من وقع الأسد، إلى أن قال: لعبت هاشم بالملك فلا خبر جاء ولا وحي نزل. وقد استنكرت عليه العقيلة زينب عليها السلام وخطبت خطبتها الشهيرة وقالت كلمتها للتاريخ: أيتك فكت كيدك واسعى سعيك وانصب جهدك يا يزيد، فوالله لا تمحو ذكرنا ولا تميت وحينا ولا يسقط عنك عار ما فعلت، فما رأيك إلا فند وأيامك إلا عدد وما جمعك إلا بدد. يوم ينادي المنادي: ألا لعنة الله على الظالمين. إذن فقد كان حضور النساء والأطفال توثيقا للأحداث وفضح للنظام الأموي وحفظ رسالة النهضة الحسينية من الضياع. أبرايك لو ماكو سبايا تنقل هذه الأخبار تبقى نهضة الإمام الحسين قائمة إلى يومك هذا؟